هذه الجذور لا تتحلل. هيش تبقى؟ نفس الشيء، تبقى مثل عندك جذر 2 هذا بعد ما يتحلل، جذر 3 بعد ما يتحلل، جذر 5 وجذر 7 وجذر 11 وجذر 13، هذا بعد ما تصير له اي ما يتحلل. تمام؟ فهذن الجذور ابد لا تفكر تحللهن، لان هن هذا ماخذ وضعيته. تمام. اكو جذور لا يتحللن، مثلا عندي جذر 12، جذر 12 اذا تجي تريد تحلله فتقول 12 على 2 ايش قد بيه؟ 6 على 2 3 على 3 بيها 1، فراح يصير عندي 2 جذر 3. تمام؟ 2 تاخذ من ذن وحده من عندهن 2 هنا تخليها، واللي بقت ببحثها راح تخليها تحت الجذر. تمام؟ عندي مثلا جذر 28، فنجي نحلل 28 على 2 بيها ايش قد؟ 14 على 2 بيها 7 على 7 بيها 1. تمام؟ فإذا ناخذ من عندنا 2 وهاي نجذرها. تمام؟ فراح يصير عندي 2 جذر 7، هذا الناتج. لو اجي الى جذر 18، جذر 18 هم اجي احلله، 18 تقبل القسمة على 2 بها 9 على 3 بها 3 على 3 بها 1، فإذا ناخذ منهن وحدة وهذا الأجذرة، فراح يصير 3 جذر 2. تمام؟